يبا خبله، طبع على راسه. ايش تبي؟ اخلص. يبا عندي سؤال. اسال يا الراكون، اسال. يبا ما هو الفرق بين هني وهناك؟ شو الفرق؟ شنو الفرق بين هني وهناك؟ ام خالد. هلا والله. انت لما جبتيه متاكدة انه مو مرجوج؟ اي ما في شيء. طاق راسه بالطوف شيء؟ لا. دلاه شيء صدق ولا؟ اي والله. زين بنقالي؟ لا. تبي الفرق؟ روح عند امك هناك. انت الحين شو تبي، هني ولا هناك؟ ابي هناك. تبي هناك؟ روح عند امك هناك. يبا انا وصلت يبا. يبا انا الحين ويني؟ حبيبي انت هني؟ لا انا ابي هناك. روح عند ابوك هناك. استغفر الله، انتوا تلعبون. جايك يبا يا. ايه يبا وحطبه. انا هناك صح؟ لا انت الحين هني. استغفر يبا انت محشش؟ شوف هذا هني، شوفه هذا هني، اذا هناك وهناك هذا. يا حبيبي فهمت الحين يبا؟ اي عرفت الفرق، شكرا. عفوا.